بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الهادي المبعوث رحمة للعالمين. ازيكم يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير وفي أفضل حال. هنبدأ بإذن الله نتكلم على الميرمرز بتاعة القلب. عاوز أقول إن التوبيك ده من الحاجات التقيلة شوية والناس مستصعباها، لكن علشان تفهم الميرمر بسهولة تعال نركز في الكلام اللي احنا بنقوله. أولا احنا اتكلمنا خلال الفيديو السابق عن الهارت ساوند، صح؟ لما اتكلمنا عن الهارت ساوند عندنا النورمال هارت ساوند اللي هو عبارة عن لاب دب، اللي هو عبارة عن اس واحد واس اتنين. وكان عندنا اديشنال هارت ساوند او باثولوجيكال بتحصل في حالات معينة. طيب، لما جينا نتكلم على الاس واحد قلت لك سبب الاس واحد هو غلق صمام الاتريو فنتريكولار فالفز، يعني غلق اللي هو الميترال والترايكاسبيد. لما جينا نتكلم على اللي هو الاس 2 قلت لك بسبب غلق السيمي ليونر فالف اللي هو عبارة عن الاورطة والبلمونري، صح؟ ده الكلام اللي احنا قلناه. ديت عبارة عن أصوات القلب، إيه؟ أصوات القلب الطبيعية. يبقى إحنا عندنا أصوات القلب الطبيعية، عندنا صوتين لب ضب. اللب بسبب قفل الميترال والتريكاسبيد، والضب بسبب قفل الأورطة والبلمونري. عندنا سؤال نحطه في اعتباراتنا، ان الميترال والترايكاسبيد بيقفلوا امتى؟ الميترال والترايكاسبيد بيقفلوا اثناء السيستول، والبلمونري والاورطه بيقفلوا امتى؟ بيقفلوا اثناء الدايستول. ده كده المعلومات الاساسيه بتاعتنا. فاحنا عندنا الاس واحد لما بقفل، نركز كده، اس واحد لما بقفل اللي هو الميترال والترايكاسبيد كده انا في مرحلة اللي هو السيستول. فالفترة اللي في النص ديت هي ما هي الا فترة مين؟ الفترة اللي في النص دي هي فترة السيستول لحد ما اوصل ل اس 2. بعد كده اس 2 ادخل في مين؟ ادخل في اللي هو الدايستول. لحد الآن الموضوع سهل وبسيط. طيب، لما نيجي نتكلم على ميرمر، الميرمر بسبب ايه؟ بسبب التربلنس بتاع البلاد فلو. يبقى لما نيجي نتكلم على ميرمر، الميرمر موستلي بيحصل بسبب ايه؟ بسبب تربلنس ليه اللي هو البلاد فلو، صح كده؟ صح. لحد الآن ماشيين كويس. طيب، تعالى بقى نتكلم على اللي هو الصمامات بتقفل امتى وبتفتح امتى. يبقى نركز ان احنا لسه قايلين ان اثناء السيستول، تعال نكتب هنا اثناء السيستول او السيستولي، وعاوز تعرف اثناء الدايستول. لو جاوبت على السؤالين دول هتعرف الموضوع كامل وخلصته. اثناء السيستول مين الفالف اللي بيفتح ومين الفالفز اللي بتقفل؟ وأثناء الديastول نفس الفكرة، مين اللي بيفتح ومين اللي بيقفل. تمام؟ طيب، لما نيجي للسيستول، احنا عارفين أثناء السيستول اللي بيقفلوا مين؟ الميترال والترايكاسبيد. طب مين اللي بيفتحوا؟ العكس بتاعهم، يبقى البلمونري والأورطة. تمام كده؟ الموضوع سهل وبسيط اهو. طيب، تعال نتكلم أثناء الدياستولي. مين اللي بيقفل؟ اللي بيقفل عبارة عن ايه اثناء اللي هو الدايستول؟ اللي بيقفل البلمونري والاورطة. ومين اللي بيفتح؟ الميترال والترايكاسبيد. شوف الموضوع سهل وبسيط اهو. طيب، ماذا يحدث لو اثناء السيستول؟ نركز بقى كده، ماذا يحدث لو نغير اللون اثناء السيستول؟ ايه اللي يحصل لو اثناء السيستول البلمونري والاورطه مش عارفين يفتحوا؟ معنى ان البلمونري والاورطه مش عارفين يفتحوا يعني ضيقين، يعني في ستينوزس. يبقى لو حصل ان البلمونري والاورطه مش عارفين يفتحوا هيحصل ميلمر.
يعني ايه البلمونري والاورطه مش عارفين يفتحوا؟ يعني في اورتيك ستينوزس او بالمونري ستينوزس، ده هيحصل ميرمر. ليه؟ لانهم مش عارفين يفتحوا اثناء السيستول، فنوع الميرمر التايمنج بتاع الميرمر هيحصل اثناء السيستول. طيب ماذا يحدث لو الميترال والترايكاسبيد مش عارفين يقفلوا؟ كلمة الميترال والترايكاسبيد مش عارفين يقفلوا معناها ايه؟ معناها ان هم فيهم ارتجاع، فيهم ريجارجيتيشن، فيهم ريجيرش. فبالتالي ماذا يحدث لو اثناء السيستول الميترال والترايكاسبيد مش عارفين يقفلوا؟ ففي الحالة ديت عندنا ميترال ريجيرج وترايكاسبيد ريجيرج. يبقى في حالة الميترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج هيحصل ميرمر أثناء مين؟ أثناء السيستول. نركز على الكلام ده. طيب تعالى بقى للدياستولي. مين اللي بيفتح أثناء الدياستولي؟ الميترال واللي هو الترايكاسبيد. ماذا يحدث لو الميترال والترايكاسبيد مش عارفين يفتحوا؟ ليه؟ لأنهم ضيقين، فيهم ناروينج، فيهم ستينوزس. هيحصل ميرمر بسميه ايه؟ التايمنج بتاعه دياستوليك ميرمر. طيب تعالى للبلمونري والاورطه. المفروض البلمونري فالف والاورتيك فالف بيقفلوا اثناء الدياستول. ماذا يحدث لو البلمونري فالف والاورتيك فالف مش عارفين يقفلوا؟ طالما مش عارفين يقفلوا يعني بالنسبه لي في ايه؟ في ريجيرج، في ريجارجيتيشن. فبالتالي الاورتيك ريجارجيتيشن والبلمونري ريجارجيتيشن بيكون نوع الميرمر فيهم ايه؟ دايستوليك ميرمر. انت لو فهمت الكلام اللي احنا بنشرحه ده اهو، الموضوع بقى سهل بالنسبة لك. عاوزك تحفظ ايه؟ عاوزك تحفظ واحد وتقلب في التاني. يعني انت لو حفظت السيستوليك ميرمر هتقلب وبالتالي عكسهم الدايستوليك ميرمر. طيب علشان اسهل عليك قوي انا عملت لك اللي هو الجزئية دهيت، انا اللي عاملها بخط الايد اهي. الجزئية دي بتوضح لك ايه؟ بتوضح لك مثال. شوف المثال ده بيقول لك ايه بقى؟ بيقول لك ان احنا عندنا اثناء السيستول، نركز كده، اثناء السيستول مين اللي بيقفل اثناء السيستول؟ انا بتكلم هنا في الدياجرام ده كده على بعضه، احفظه اثناء القفل. فبالتالي لما تحفظه اثناء القفل، لو فشل ان هو يقفل هتعرف برضو اللي هيفشل ان هو يفتح هو عبارة عن ايه. فبالتالي تعال نركز كده اثناء السيستول مين اللي بيقفل؟ الاتريو فنتريكولار. اثناء السيستول اللي بيقفل الام واحد والتي واحد الميترال والترايكاسبيد. يبقى شوف، الميترال والترايكاسبيد بيقفلوا اثناء السيستول. ماذا يحدث لو فشل ان هم يقفلوا؟ الفيلير تو كلوجر، مش عارفين يقفلوا يعني فيها ريجيرش. يبقى لو الميترال والترايكاسبيد بيقفلوا في السيستول، لو ما عرفش ان هم يقفلوا هيحصل ريجيرج. هيبقى عندنا ميترال ريجيرج وعندنا ترايكاسبيد ريجيرج. معنى كده الصوت المرمر اللي هيحصل نتيجة الميترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج نوعه ايه في التايمنج؟ نوع المرمر كتايمنج هيكون سيستوليك ايه؟ سيستوليك ميرمر. طيب تعالى في اللي هو الدياستول. مين اللي بيقفل اثناء الدياستول؟ الاورطة والبلمونري. الاورتيك فالف والبلمونري فالف بيقفلوا اثناء الدياستول. لو فيلير تو كلوجر، لو فشل ان هم يقفلوا ده معناها ريجيرش. يبقى احنا عندنا الاورتيك ريجيرج والبلمونري ريجيرج هيعملوا ميرمر. التايمنج بتاعه عباره عن ايه؟ عباره عن دايستوليك ايه؟ دايستوليك ميرمر. فنركز ان احنا عاوزك تحفظ الدياجرام ده هو، وبعد كده تعكس اللي انت تقوله. يعني ايه الكلام ده يا دكتور؟ يعني انت احفظها كده، اعمل دياجرام لنفسك، خرائط ذهنية تكون ثابتة في دماغك. تعمل ايه؟ تعمل اللي هو الجدول اللي انا عامله لك ده، وتكتب اس والدي، سيستوليك ودايستوليك. اكتب الميترا والتراجاسبيد فوق، الاورطة والبلمونري تحت، واكتب هنا ريجيرج وهنا ريجيرج. فبالتالي الميترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج نوعهم سيستوليك ميرمر، والاورتيك ريجيرج والبلمونري ريجيرج نوعهم دايستوليك ميرمر. ومن خلال الكلام اللي انت كتبته ده هو تعرف ايه؟ تعرف تطلع بقية الفروقات زي ايه؟ يعني احنا ممكن نزود الخانة. بما ان الميترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج سيستوليك ميرمر،
يبقى اعكس في البلمونري والاورطه، يبقى البلمونري ستينوزس والاورتيك ستينوزس برضو نوعهم ايه؟ نوعهم سيستوليك ميرمر. طيب هنا بما ان الاورتيك ريجيرج والبلمونري ريجيرج نوعهم دايستوليك ميرمر، اعكس، يبقى خد الميترال ستينوزس واللي هو الترايكاسبيد ستينوزس. شوف الموضوع سهل وبسيط ازاي، ان انت تحفظ جزء وبعد كده تبدأ تستنتج التاني. فكل اللي انا عاوزك تعرفه ايه؟ اعمل جدول بسيط كده اهو، عبارة عن ايه اهو، شوف عبارة عن زي ما انت راسم كده. الجدول ده هو بيوضح لك ايه؟ بيوضح لك هنا ان احنا عندنا، لا الجدول ده نمسحه اهو، نعمله ايه؟ نعمله خانتين بس. يبقى احنا عندنا الجدول اهو، شوف زي ما انا راسم كده، واحنا عندنا اهوت التلاتة كولوم. اكتب هنا الاس والهنا الدي، اكتب هنا الميترال والترايكاسبيد، اكتب هنا الاورطه والبلمونري، اكتب هنا ريجيرج وهنا ريجيرج. تستنتج منها ايه يا دكتور من الرسمه اللي انت رسمتها ديت؟ ان الميترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج سيستوليك ميرما. حط معاهم اخواتهم العكس، عكس الميترال والترايكاسبيد اللي هو اكتب الاورطه والبلمونري. عكس ريجيرج يبقى ستينوزس. يبقى السيستوليك ميرمر عباره عن ميترال ريجيرج واورتيك ريجيرج واورتيك ستينوزس وميترال ريجيرج وترايكاسبيد ريجيرج واورتيك ستينوزس وبلمونري ستينوزس. طيب تعالى للدايستوليك ميرمر. عندك الاورتيك ريجيرج والبلمونري ريجيرج، حط الميترال والترايكاسبيد ولكن ستينوز، بالاضافه للميترال ستينوزس والترايكاسبيد ستينوز. فاحنا بنتكلم على اللي هو الاس 1 وبنتكلم على الاس 2. الاس 1 بسبب غلق الاتريوفنتريكولار فالف، الاس 2 بسبب غلق السيميليونر فالف. بين اس 1 واس 2 ده الدايستولي. نسأل نفسنا نركز كده، هل في ميرمر انت سامعه؟ الميرمر اللي انت سامعه اثناء السيستول ولا اثناء الدايستول؟ فانا عاوز اعرف التايمينج. الحاجة التانية، ايه المرمرات اللي بتسمعها اثناء السيستول وايه الميرمرز اللي بتسمعها اثناء الدايستول؟ شوف الميرمرز اللي بتسمعها اثناء السيستول عباره عن الاورتيك ستينوزس والبلمونري ستينوزس والميترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج. يبقى عباره عن ايه؟ عباره عن الاورتيك ستينوزس والبلمونري ستينوزس والميترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج. طيب تعال نشوف اللي هو ايه، تعال نشوف الميرمرز اللي بتسمعها اثناء الدايستول، الاورتيك ريجيرج والبلمونري ريجيرج والميترال ستينوزس والترايكاسبيد ستينوزس. يبقى اللي بتسمعه اثناء الدايستول الاورتيك ريجيرج والبلمونري ريجيرج والميترال ستينوزس والترايكاسبيد مين؟ والترايكاسبيد ستينوزس. انت كده فهمت ايه؟ فهمت اللعبه بتاعتنا. طيب لما نيجي نتكلم على الميرمر، فاهم سبب في اسباب الميرمر ان بيحصل تيربلنس. يبقى سبب سماع الميرمر ان في ايه؟ في تيربلنس. سواء بقى ان انت معدي من سمول اورفيس دايمتر، سواء كان الفيولوسيتي هاي فلو فيولوسيتي، سواء كان في لو كاينيتيك فيسكوسيتي، كل الكلام ده بيعمل تيربلنس، ووجود التيربلنس هيعمل لي الميرمر. وعلشان تتكلم على ميرمر فانت عندك 5 كرايتيريا في كلمة سكريبت. علشان تحفظ الميرمر هتحفظه عن طريق 5 كرايتيريا في كلمة ايه؟ في كلمة سكريبت. السكريبت الاس عبارة عن المكان بتاع الميرمر. مكان الميرمر يعني سماع الميرمر احسن مكان فين؟ يعني بين قوسين اللوكيشن. يبقى where the murmur is heard loudest in the mean loudest in the chest. طيب الحاجة اللي بعد كده، لما نيجي نتكلم على الكاركتر، لما نيجي نتكلم على الكاركتر فخصائص الميرمر، هنتكلم هو عبارة عن سوفت ولا بلوينج ولا كريشيندو ديكريشيندو ميرمر. لما نيجي نتكلم على البروباجيشن او الراديشن، هو بروباجيشن للكاروتيد ولا بروباجيشن اللي هو الاكزيلا ولا بالنسبة لنا. طيب لما نيجي نتكلم على الانتنسيتي بتاعت الميرمر، على حسب الجريد بتاع اللي هو الصوت اللاودنس. طيب لما نيجي نتكلم على البيتش، هل هو هاي بيتش ولا لو بيتش؟ لما نيجي نتكلم على التايمنج ودي اللي احنا شرحناها، هل هو سيستوليك ميرمر ولا دايستوليك مين؟ دايستوليك ميرمر.
شوف انا كتبت لك التقسيمه اللي انا لسه شارحها لك اهو. السيستوليك ميرمر، نركز السيستوليك ميرمر يا اما بسبب حاجه مش عارفه تقفل، يا اما بسبب حاجه مش عارفه تفتح. ايه الصمامات اللي في السيستول مش عارفه تقفل، وايه الصمامات اللي في السيستول مش عارفه تفتح؟ فاحنا عندنا في السيستوليك الفيلير اوف الكلوجر. مين اللي عاوز اقفله في السيستول؟ الميترال والترايكاسبيد. فالفيلير اوف الكلوجر بيساوي ريجرجيتيشن، فالميترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج دولت عباره عن سيستوليك ميرمر. طيب ايه الحاجه الثانيه؟ الناروينج الاستينوتيك، في صمامات اثناء اللي هو السيستول بيكون فيها ستينوتيك. شوف اهو الاورتيك ستينوزس والبلمونر ستينوزس نوعهم سيستوليك ميرمر. والعكس بقى في الدايستوليك ميرمر، علشان ما تتلخبطش احفظ سيستوليك واعكس دايستوليك وهكذا بالنسبه لنا. فشوف احنا عندنا ايه؟ عندنا السيستوليك ميرمر. لما نيجي نتكلم على السيستوليك ميرمر عندنا ايه؟ عندنا البلمونري ستينوزس والاورتيك ستينوزس، وعندنا الميترال ريجيرج والترايكاسبيد مين والترايكاسبيد ريجيرج، بالاضافه للميترال فالف برولابس، بالاضافه للفي اس دي، وبالاضافه للترايكاسبيد مين؟ بالاضافه للترايكاسبيد اتريجيا. دولت بالنسبه لي ايه؟ دولت بالنسبه لي الاساس في السيستوليك ميرمر. طيب نحط معاهم الاي اس دي. خلي بالك ان الاي اس دي برضه سيستوليك ميرمر، ايجكشن سيستوليك ميرمر. طيب يا دكتور انت كاتب الاي اس دي تبع الدايستوليك. الاي اس دي نركز كده، الاي اس دي الميرمر في الاي اس دي ممكن يكون ايجكشن سيستوليك ميرمر، وممكن يكون دايستوليك مين؟ ممكن يكون دايستوليك ميرمر. لكن الفكره كلها ان الاساس هو عباره ان الاي اس دي ايجكشن سيستوليك ميرمر. لكن ممكن يكون اديشنال ميرمر. الميرمر لما بيكون على الترايكاسبيد اريا مع الاي اس دي بيعمل لي ميد دايستوليك مين؟ ميد دايستوليك ميرمر. والحته ديت انا قاصد ان انا اقولها لك علشان حل الاسئله. لما بيجيب لك في الكيس سيناريو بيقول لك الاي اس دي عباره عن ايجكشن سيستوليك ميرمر. طيب تعالى للدايستوليك ميرمر. الدايستوليك ميرمر عندك اللي هو البلمونري ريجيرج والاورتيك ريجيرج والترايكاسبيد ستينوزس والميترال ستينوزس والاي اس دي والليفت اتريال مين؟ والليفت اتريال ميكزوما. طيب يا دكتور انا عاوز نيومونيك علشان انا ما بعرفش احفظ، لو بعرف احفظ او لو بعرف افهم كمان. فالفكره كلها ان انا في الامتحان عاوز اقول معلومه باكثر دقه واسترجعها بسرعه. فالفكره كلها ممكن تحفظها ايه؟ احفظ بقى نيومونيك علشان تسهل الموضوع. عاوزك تحفظ دايستوليك. افتكر دايستوليك، عارف دايستي؟ عارف دايستي؟ دايستوليك افتكر في الدايستوليك دايستي ده واحد ايه؟ واحد صعيدي. اول ما راح مين؟ راح البار. ودياستي لما بدأ يروح البار طبعا مش هياخد على مين؟ على المحرمات اللي هناك. فالناس ضحكوا عليه لما لقوه بيطلب مين؟ لقوه بيطلب في البار كان بيطلب ترمس. يبقى دياستي راح البار وطلب مين؟ طلب ترمس. فعندك دياستي دايستوليك ميرمر عبارة عن البار البلمونري ريجيرج والاورتيك ريجيرج، بالاضافه للترايكاسبيد ستينوزس والميترال ستينوزس. مفيش اسهل من كده. حفظت بتوع الدايستوليك اعكسهم فين؟ اعكسهم في السيستوليك. طيب تعالى عندنا سبيسيفيك كاركترز للميرمر. نركز ان احنا عندنا ايه؟ السيستوليك ميرمر. افتكر ايه؟ افتكر اللي هو الباص. السيستوليك ميرمر افتكر الباص، وافتكر اللي هو المترو. افتكر الباص وافتكر المترو. يبقى الباص البلمونري استينوزس والاورتيك استينوزس والميترال ريجيرج والاورتيك ريجيرج. بالاضافه افتكر ان الباص والمترو ايه؟ مفوتين. مفوت الباص والمترو مفوتين ام في تي مفوت. ام ميترال فالف برولابس في اس دي تي ترايكاسبيد مين؟ ترايكاسبيد اتريشن. طيب علشان تفهم بقى الخصائص ليه انا بقول لك الكلام ده، علشان انت ما عندكش وقت في الامتحان. كل اللي انت هتعمله وانت معاك ورقه فاضيه في اللي هو الامتحان اكتب عليها لو سالك في الدايستوليك والسيستوليك ميرمر اكتب دايستي قاعد في البار وعاوز يطلب مين؟ وعاوز يطلب اللي هو الترمس. يبقى الدايستوليك ميرمر بالمونري ريجيرج والاورتيك ريجيرج والترايكاسبيد ستينوزس والميترال ستينوزس عندنا. واعكسهم بقى يبقى احنا عندنا السيستوليك ميرمر. السيستوليك ميرمر عباره عن الباص
واللي هو المترو اللي مفوت MVT، الباص البلمونري ستينوزس والاورتيك ستينوزس والميترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج والميترال فالف برولابس والVSD والترايكاسبيد ادريشيا. طب احنا هنا معانا في الكاركترز اول حاجه الباص. الباص ده طبعا ماشي في الطرق ديت كلها مطبات. فطبعا الباص اللي ماشي في طرق كلها مطبات عمال يطلع من مطب ينزل في مطب، يطلع من مطب ينزل في مطب، يطلع من مطب ينزل في مطب. فهي الفكره كلها كريشيندو ديكريشيندو، كريشيندو ديكريشيندو. ده عباره عن اللي هو المرمر. خصائص الميرمر ان هو كريشيندو ديكريشيندو، الكاركترز بتاعت الميرمر كريشيندو ديكريشيندو بتاع البلمونري ستينوزس والاورتيك ستينوزس. يبقى الميرمرز بتاعت البلمونري ستينوزس والاورتيك ستينوزس كريشيندو ديكريشيندو. طيب لما نيجي نتكلم على الهولو سيستوليك ميرمر او البان مين او البان سيستوليك ميرمر. لما نيجي نتكلم على الهولو سيستوليك ميرمر او البان سيستوليك ميرمر يعني طول فترة السيستول. افتكر مين البان بانس، مين اللي لابس بانس؟ اللي هو المتر MMTR. عارفين المتر اللي هو ايه؟ زمان كان المتر قصدهم بيه المحامي. فالمحامي المتر لابس بانس. او افتكرها المستر ايه؟ الMR الميترال ريجيرج. يبقى صاحبها الترايكاسبيد ريجيرج. الاتنين بيكونوا ايه؟ بيكونوا بان سيستوليك او هولو سيستوليك مين او هولو سيستوليك ميرمر. طيب يبقى احنا عندنا بنتكلم على الميرمر بيحصل امتى. لو عاوزين نتكلم على الميرمر فاحنا عندنا هنبدأ نتكلم على اللي هو الآتي: هل هو هولو سيستوليك ولا ميد سيستوليك او ايجيكشن سيستوليك مين او ايجيكشن سيستوليك ميرمر او ليت سيستوليك ميرمر. تمام كده. طيب لما نيجي نتكلم على الدايستوليك عندنا ايرلي دايستوليك ميرمر زي بتاع البلمونري والاورتيك ريجيرج. عندنا ميد ليت دايستوليك زي بتاع الترايكاسبيد ستينوزس والميترال ستينوز. ده اساسي بالنسبه لك، معروف في الاطفال الكونتينوس ماشينري ميرمر بتاع مين؟ بتاع الBDA. والميترال فالف برولابس عنده حاجه اسمها ميد سيستوليك كليك ليت سيستوليك ميرمر. يبقى الميترال فالف برولابس عباره عن ايه؟ عباره عن ميد سيستوليك كليك ليت سيستوليك مين؟ ليت سيستوليك ميرمر. الحاجه الثانيه الميرمر بتاع الميترال ستينوزس، افتكر المس دايما ايه؟ دايما فاتحه سناب شات. فعندنا حاجه اسمها اوبننج سناب. يبقى احنا عندنا في الميترال ستينوزس عندنا حاجه اسمها ايه؟ اوبننج سناب. يبقى احنا عندنا ما يسمى بالاوبننج سناب عندنا. طيب تعالى نتكلم على تقسيمه الميرمر كده، نمسح اللي هو الكلام ده ونكتب فيه اللي هو الجزئيه اللي فوق دهيت لما نيجي نتكلم على السيستوليك ميرمر والدايستوليك ميرمر. السيستوليك ميرمر نركز كده نقسمها. احنا عندنا حاجه اسمها ايه؟ ميد سيستوليك اللي هو بين قوسين ايجيكشن سيستوليك ميرمر. وعندنا اللي هو ليت سيستوليك ميرمر. وعندنا ما يسمى بايه؟ ما يسمى ده عباره عن الS1 وده عباره عن الS2. وعندنا ما يسمى بالهولو مين؟ عندنا ما يسمى بالهولو سيستوليك ميرمر او مين او البان سيستوليك ايه او البان سيستوليك ميرمر. طيب لما نيجي نتكلم بقى على اللي هو الميد، لما نيجي نتكلم على الميد سيستوليك او هيها اللي مكتوبه عندكم في الباس ميديسين الايجيكشن سيستوليك ميرمر. لما نيجي نتكلم على الايجيكشن سيستوليك ميرمر فالايجيكشن سيستوليك ميرمر ده بيكون كريشيندو ديكريشيندو. بيكون ايه؟ بيكون كريشيندو ديكريشيندو. يبقى احنا عندنا ايه؟ يبقى احنا عندنا كريشيندو ايه؟ كريشيندو ديكريشيندو ميرمر. طيب ايه بقى الميرمرز اللي هي ايجيكشن سيستوليك ميرمر وانا عاوز اعرفها بالنسبه لي؟ اكتبها عندك اللي هو بتاعه مين؟ بتوع الستينوزس الاورتيك ستينوزس والبلمونري ستينوزس. مش احنا قايلين الكريشيندو ديكريشيندو طالع نازل ده بتاع الاتوبيس الباص؟ فبالتالي الايجيكشن سيستوليك ميرمر بتاع البلمونري ستينوزس والاورتيك مين؟ والاورتيك ستينوزس. طيب بالاضافه لايه؟ بالاضافه للهوكم. الهوكم عباره عن ايجيكشن سيستوليك ميرمر، وبالاضافه للهايبر دايناميك زي مين؟ زي موضوع الانيميا.
ده بالنسبه لمين؟ ده بالنسبه لي اللي هو الجزئيه الاولى. طيب تعال نتكلم على الليت سيستوليك ميرمر. لما نيجي نتكلم على الليت سيستوليك ميرمر ده بيحصل في الجزء مين؟ ده في السكند هاف. احنا لو قسمنا ده عبارة عن الفيرست هاف وده عبارة عن السكند هاف، فالليت سيستوليك ميرمر يعني بيحصل في السكند هاف بتاع السيستول. ده عاوزينك تحفظ منه حتتين: الميرمر بتاع الميترال فالف برولابس، وبتاع الكو اركيتيشن اوف مين؟ الكو اركيتيشن اوف الاورطه. ده بالنسبه لمين؟ ده بالنسبه لي اللي هو الجزئيه دي. طيب تعال نتكلم على الهولوسيستوليك ميرمر. لما نيجي نتكلم على الهولوسيستوليك ميرمر يعني بيحصل على مدار او على طول السيستول. ده عباره عن الميرمر بقى بتاع مين؟ افتكر هولو او افتكرها بانس ستوليك، اللي هو بتاع المستر الميترال ريجيرج والترايكاسبيد مين؟ الميترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج بالاضافه للفي اس دي. يبقى الثلاثه دولت عباره عن هولوسيستوليك مين؟ عباره عن هولوسيستوليك ميرمر. انا عاوزك تحفظ الكلام ده. طيب تعالى بقى نتكلم على مين؟ تعالى نتكلم على الدايستوليك ميرمر. الدايستوليك ميرمر دايما بتكون باثولوجيكال. الدايستوليك ميرمر تعالى نقسمها نفس مين؟ نفس التقسيمه. يبقى احنا عندنا من اس 2 لاس مين؟ لاس 1. ده الدايستوليك ميرمر هنقسمها ايرلي وميد وليت. يبقى احنا عندنا ايه؟ ايرلي وميد وليت. يبقى احنا عندنا في المنطقه ديت مثلا الايرلي، وهنا كده الميد، وهنا كده الليت. يبقى احنا عندنا ايرلي وعندنا ميد دايستوليك وعندنا ليت دايستوليك. مش الليت دايستوليك بعد الدايستول في ايه؟ مش في هنا سيستول؟ فالليت دايستوليك ده ساعات بسميه بري سيستوليك. طيب تعالى نغير اللون ونكتب مين بقى الميرمر اللي هو عباره عن الايرلي دايستوليك ميرمر. الايرلي دايستوليك ميرمر بتاع الاورتيك ريجيرش والبلمونري ريجيرش بتاع البار. فاكرين دايستي بتاع البار. دايستي في البار وبياكل ترمس. الايرلي دايستوليك بتاع مين؟ بتاع الاورتيك ريجيرش والبلمونري ريجيرش. طيب الميد دايستوليك بياكل ترمس اللي هو بتاع الترايكاسبيد استينوزيس والميترال مين؟ والميترال استينوزيس عندنا. بالاضافه لي اللي هو الاي اس دي. ممكن المرمر بتاعك يزيد بسبب انكريز الفلو على اللي هو مين؟ انكريز الفلو على الترايكاسبيد. لكن ما ننساش ان الاي اس دي برضه ممكن احطه مع الايجيكشن سيستوليك. الاي اس دي ممكن احطه برضه مع الايجيكشن سيستوليك ميرمر، وما ننساش الحته دي. طيب الليت نركز كده. الليت دايستوليك ساعات بنقولها كلمه ميد تو ليت. الميد تو ليت لو في سيفيريتي في دول هم مين اللي كانوا في الميد؟ الترايكاسبيد ستينوزس والميترال ستينوزس. لو هم سيفير هيكملوا معاك ليت. يبقى احنا عندنا حاجه اسمها ميد تو ليت دايستوليك مين؟ ميد تو ليت دايستوليك ميرمر. فانا عاوزك تحفظ الثلاث اربع تقسيمات دولت. انت خلصت الموضوع بتاعك وبقى سهل بالنسبه لك. تعال بقى نروح نشوف ايه. تعال نشوف الجدول اللي انا عامله ده. لو بصيت هنا في اللي هو الميرمر، عندك الايجيكشن ميرمر، عندك الاس 1 والاس 2. بين الاس 1 والاس 2 ده السيستول. طيب عندك اللي هو شوف اس 1 لاس 2 ده السيستول. طب من اس 2 لاس 1 ده الدايستول. فالايرلي دايستوليك ميرمر. وعندك الكونتينوس ماشينري مين؟ الكونتينوس ماشينري ميرمر. طيب تعال نتكلم. شوف الايجيكشن مين؟ الايجيكشن سيستوليك ميرمر. تعال نطلعهم كده. الايجيكشن سيستوليك ميرمر قلت لك بتوع مين؟ شوف ارجع للصوره. الايجيكشن سيستوليك ميرمر بتوع الباص والهوكم والاي اس دي. يبقى بتوع الباص والهوكم والاي اس دي. يبقى شوف الايجيكشن سيستوليك ميرمر بتاع البلمونري ستينوزس والاورتيك ستينوزس والهوكم، بالاضافه للاي اس دي وكمان التراتولوجي اوف فالو. تمام كده؟ تمام. عندنا بقى خاصيه ان في ميرمرز بتكون اعلى مع الانسبيريشن، وميرمر بتكون اعلى مع الاكسبيريشن. نركز ان الميرمرز ودي مهمه جدا بتختبر كتير جدا جدا في الاسئله. الميرمرز اللي اعلى مع الانسبيريشن هي الميرمرز بتاعت الناحيه اليمين. طيب مين من الايجيكشن سيستوليك ناحيه اليمين؟ البلمونري. فبالتالي البلمونري عندنا هنا
حته الهوكم واللي هو التراتولوجي اوف فاليت برضه نركز فيها. طيب مين الميرمر اللي بيزيد مع الاكسبيريشن؟ الميرمر بتاعت الناحيه الشمال زي الاورتيك ستينوزس وكذلك الهوكم برضو عندنا. الفكره كلها الانسبيريشن ده هو بيعمل ايه؟ الانسبيريشن بيزود الفينوس ريتيرن، فالدم اللي راجع للرايت سايد بيكون عالي، انكريز الرايت سايد فلو، ولما بيزيد الرايت سايد فلو الدم اللي بيرجع بيزيد، وبالتالي لما الدم بيبدأ يزيد ايه اللي بيبدأ يحصل؟ بيزود الصوت بتاع الميرمر، فبيكون لاودست فيه اللي هو الانسبيريشن. طيب تعالى للهولوسيستوليك او البانسيستوليك، مين اللي لابس بانس؟ كان الميترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج بالاضافه للفي اس دي. عندك خصائص لكل واحد اهو. شوف الميترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج الاثنين دولت هاي بيتشد بلوينج ساوند. هاي بيتشد بلوينج، هنا هارش مين؟ هارش ساوند. الفي اس دي بيتسمع loudest at the left lower sternal مين؟ left lower sternal edge. يبقى ليفت لور ستيرنال ايدج في نفس المكان تقريبا بتاع الترايكاسبيد كده. الترايكاسبيد ريجيرج على الناحيه اليمين، والميرمرز اللي في الناحيه اليمين بيتسمع اعلى مع الانسبيريشن، ودي بسميها ايه؟ كارفالو ساين. دي بسميها كارفالو ساين. يبقى احنا عندنا ايه؟ عندنا الكارفالو ساين معناها انكريز الميرمرز بتاعت الرايت سايد اون الانسبيريشن. طب الميرمرز بتاعت الميترال ريجيرج، طبعا الميترال هتسمعها على الايبكس، فهو بيتسمع اعلى على الايبكس والراديشن بتاعه بيوصل للاكزيل. طيب تعالى نتكلم على الليت سيستوليك ميرمر. احنا اتكلمنا على الايجيكشن سيستوليك والليت سيستوليك. الليت سيستوليك بتوع الميترال فالف بورلابس، ويتميز بحته اسمها ميد سيستوليك كليك ليت سيستوليك ميرمر. يبقى احنا عندنا ميد سيستوليك كليك ليت سيستوليك ميرمر. الكو اركيتيشن اوف الاورطه غالبا بيكون مع مين؟ مع السيستوليك ميرمر. طيب تعال بقى للدايستوليك ميرمر. الايرلي دايستوليك اللي في البدايه بتاع اللي هو مين؟ البار. دايستي في الاول دخل البار، يبقى اللي هو الاورتيك ريجيرج والبلمونري ريجيرج. وعندك اللي هو مين؟ الجرهام ستيل ميرمر اللي هو بتاع البلمونري ريجيرج. والاثنين برضو هاي بيتشد بلوينج. نركز ان كل الريجيرج افتكرها كده، كل الريجيرج هاي بيتشد بلوينج لو انت محتار. شوف الميتر ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج هاي بيتشد بلوينج، الاورتيك ريجيرج والبلمونري ريجيرج هاي بيتشد بلوينج. طيب تعال نتكلم على الميترال استينوزس فين؟ في اللي هو الميد ليت. الميد ليت الميترال استينوزس عندنا الميترال ستينوزس والترايكاسبيد ستينوزس. شوف الميترال ستينوزس بقى لو بيتش رامبلينج، والاوستن فلينت ميرمر بتاع السيفير اورتيك ريجيرج برضو نفس الفكره، بيكون في فانكشنال ميترال مين؟ فانكشنال ميترال ستينوز. مين الكونتينوس ميرمر؟ الميرمر بتاع البي دي اي كونتينوس ماشين لايك مين؟ كونتينوس ماشين لايك ميرمر. فانت لو جيت للكلام بتاع الباس ميديسن خلاص بقى سهل وبسيط بالنسبه لك. الايجيكشن سيستوليك ميرمر، الايجيكشن سيستوليك ميرمر، وعندك الهولو سيستوليك ميرمر، وعندك الليت سيستوليك. الليت سيستوليك بتاع الميترال فالف بورلابس والكو اركيتيشن. الهولو سيستوليك بتاع اللي هو البانس بتاع المستر. عندك الميترال ريجيرج والتراكاسبيد ريجيرج بالاضافه للفي اس دي، ودي هارش انكراكتر. شوف بتوع الريجيرج الميرمر بتاعت الريجيرج هاي بيتشد اند بلوينج انكراكتر، واللي على الناحيه اليمين بيزيد مع الانسبيريشن، واللي على الناحيه الشمال بيزيد مع اللي هو الاكسبيريشن. طيب مين الايجيكشن سيستوليك ميرمر؟ عباره عن مين؟ عباره عن بتوع مين؟ بتوع اللي هو الاورتيك ستينوزس والبلمونري ستينوزس بتوع الباس، اللي هو كريشندو دي كريشندو. طيب مين اللي بيزيد مع الانسبيريشن؟ اللي على الناحيه اليمين البلمونري ستينوزس بالاضافه شوف للاي اس دي. طيب مين اللي بيزيد مع الاكسبيريشن؟ اللي هو الاورتيك ستينوزس بالاضافه ليه اللي هو الهوكم. كل الكلام ده شرحناه. طب الايرلي دايستوليك عندك مين؟ اللي هو البار البلمونري ريجيرج بتاع الجرهام ستيل ميرمر وبتاع الاورتيك ريجيرج، والاثنين هاي بيتشد بلوينج ان كاركتر كل الريجيرج كده. طيب الميد ليت دايستوليك ده بتاع الميترال ستينوزس، ولو هو سيفير اورتيك ريجيرج كذلك بتاع الاوستن فلينت مين؟ اوستن فلينت ميرمر. الكونتينوس ماشين لايك ميرمر بتاع البي دي اي. لو بصيت عندك ده الميرمرز بتاع اللي هو الاورتيك مين؟ الاورتيك ستينوزس. وبقيه الصور الرايت سايد ميرمر بيزيد مع الانسبيريشن،
الليفت سايد ميرمر بيزيد مع الاكسبيريشن. هو هنا متلخبط لان المفروض يعلم على الاي، المفروض يقول لك رايت الاي مع الانسبيريشن وليفت الاي مع الاكسبيريشن عندنا. ده جدول كده انا عامله لك كتجميع، نعرف الميرمر سيستوليك ولا دايستوليك، نعرف احسن مكان تسمع فيه الميرمر، تعرف البروباجيشن بتاع الميرمر، تعرف التغير مع الانسبيريشن والاكسبيريشن، وبعض الخصائص بتاعه الميرمر اللي احنا عارفينها. عاوزك تعرف ان الميترال ريجيرجي بيتسمع على الايبكس وبيراديات للاكزيلا. الاورتيك ستينوزيس بيتسمع في الرايت سكند انتركوستال سبيس في الرايت ابر ستيرنال بوردر، وبيروح يتسمع على اللي هو البروباجيشن بتاعك على اللي هو الكاروتيد. نركز على اللي هو الكلام ده علشان الحاجات ديت مهمه. نركز اللي بيزيد في الاكسبيريشن اللي على الناحيه الشمال. شوف في الاكسبيريشن الاورتيك ستينوزيس، في الاكسبيريشن الميترال ريجيرج، في الاكسبيريشن الميترال ستينوزيس، في الاكسبيريشن الاورتيك ريجيرج. فالصمامات بتاعت الناحيه الشمال بتزيد مع الاكسبيريشن، وبتاعت الناحيه اليمين بتزيد مع مين؟ بتزيد مع اللي هو الانسبيريشن عندنا. فنركز على الكلام ده لانه ايه؟ لانه مهم بالنسبه لنا. طيب تعالى ندخل على اللي هو الجزئيه اللي بعد كده، الدايناميك اوسكالتيشن. انا كتبتها لك علشان ايه؟ علشان نخلص من الموضوع ده. الجزء ده في الدايناميك اوسكالتيشن جزء مهم جدا جدا. ليه؟ لانه بيتسال في الامتحان، وخاصه الحته بتاعت الثلاثه دول تحفظهم صم. الدايناميك اوسكالتيشن مع الاورتيك ستينوزيس ومع الميترال فالف برولابس ومع الهوقه. نركز ان الميترال فالف برولابس اخو الهوقه. الميترال فالف برولابس والهوكم نركز كده المرمر بتاعهم بيقل مع ايه؟ الميترال فالف برولابس والهوكم المرمر بتاعهم بيقل مع السكواتنج ومع الباسيف ليج ريزنج ومع الهاند جريب. احفظ الكلام ده، احفظهم كده، اكتبهم كده. الميترال بتاع الميترال فالف برولابس والهوكم المرمر بتاعهم بيقل مع الرابيد سكواتنج والباسيف ليج ريزنج والهاند جريب. يبقى افتكر ايه؟ افتكر اللي هو اتش ار بي هرب. افتكر ايه؟ الميترال فالف بورلابس والهوكم وقعوا لانهم هربوا مع الاتش الهاند جريب والرابيد سكواتنج والباسيف ليج مين؟ الباسيف ليج ريزنج. طيب الميترال فالف بورلابس والهوكم بيزيدوا مع الفالزالفا مانوفر ومع الستاندنج ومع الامايل نيترايت. احفظهم كده. الميترال فالف برولابس والهوكم بيزيدوا مع الفالزالفا والستاندنج والامايل نيترايت، ودي معلومه مهمه جدا. تعالى الاورتيك ستينوزس تبع الناحيه الشمال بيزيد مع الاكسبيريشن. الاورتيك ستينوزس بيزيد مع مين؟ بيزيد مع اللي هو، افتكر علشان ما تتلخبطش، اللي هتحفظه في الميترال فالف برولابس والهوكم اعكسه فين؟ اعكسه في الاورتيك ستينوزس عشان ما تتلخبطش. لو الميترال فالف برولابس والهوكم المرمر بتاعك بيقل مع السكواتنج والليج ريزنج والهاند جريب، فهو بيزيد مع اللي هو الاورتيك ستينوزس ايه؟ في الحته ديت، لان الكلام ده ايه؟ الكلام ده مهم بالنسبه لنا. طيب تعالى بقى نشوف اللي هو بعض الأسئلة. عندك 2 year old boy is seen by the general practitioner. طيب الحاجة اللي بعد كده as his patient are concerned that he is struggling to gain weight and is excessively short of breath on exertion. He was previously diagnosed with congenital pulmonary stenosis. بما ان العيان عنده pulmonary stenosis، فالبلمونري stenosis بيساوي ejection systolic murmur. افتكر الباص البلمونري ستينوزيس كان عباره عن كريشندو ديكريشندو بتاع الايجكشن سيستوليك ميرمر، وبما انه على الناحيه اليمين فبيزيد مع الانسبيريشن. فانت طالما بيدور على كونجينيتال بالمونري ستينوزيس وبيدور على ميرمر، فهو ايجكشن سيستوليك ميرمر. لكن الايجكشن سيستوليك ميرمر بيتسمع اعلى مع الاكسبيريشن ولا مع الانسبيريشن؟ لا، بيتسمع اعلى مع الانسبيريشن عندنا. طيب تعال نتكلم على السؤال اللي بعد كده. بيقول لك 30 year old man present with difficulty in breathing and fever. He is intravenous drug user. طالما intravenous drug user بياخد حقن في الوريد، طالما بياخد حقن في الوريد فهيحصل ان الحقن ديت الدراجز ديت هتروح من خلال الفينوس ريتيرن تروح تضرب الصمام، والعيان ممكن يتضرب الناحيه اليمين فيه.
لان الفينوس ريتيرن بيرجع على الناحيه اليمين. فالصمامات بتاعت الناحيه اليمين اللي هتتضرب، عندك اللي هيتضرب يا اما البلمونري يا اما الترايكاسبيد عندنا. طيب تعال نكمل. هنا بيقول لك ان الصمام اللي اتضرب كان الميرمر بتاعه بانس ستوليك ميرمر. طالما بانس افتكر البانس مع المستر الام ار والتي ار. فبالتالي بما ان ده عباره عن بانس ستوليك ميرمر وعلى الناحيه اليمين، شوف الدليل ان هو على الناحيه اليمين ان هو بيزيد مع الانسبيريشن. خلاص كده انت اكدت المعلومه. يبقى ده الميرمر بتاع الترايكاسبيد ريجيرج ترايكاسبيد ريجارجيتيشن عندنا. طيب 22 year old woman is referred to cardiology outpatient with palpitation. طيب she has no significant past medical history. On examination she has fixed wide splitted second heart sound. احنا اتكلمنا عن الفيكسد وايد سبليتنج سكند هارت ساوند من غير ما تكمل بيساوي اي اس دي. شوف الميرمر بتاعه ايجيكشن سيستوليك ميرمر بيتسمع في الابر ليفت ستيرنال ايدج. وقلت لك الميرمر بتاع الاي اس دي الكلاسيك هو عباره عن ايجيكشن سيستوليك ميرمر عندنا. والحاجه اللي بعد كده الاي سي جي في الرايت باندل برانش بلوك. مع الرايت باندل غالبا ده اي اس دي سكندم. فالاجابه هنا في الدايجنوزس عباره عن اي اس دي. طيب تعال نشوف السؤال اللي بعد كده. بيسألك على 34 year old man present to his general practitioner with fatigue and exertional shortness of breath. He has no significant past medical history and is on no medication. Doesn't smoke or drink alcohol. On examination هو tall stature and high arched palate. On examination auscultation للبريكورديوم ريفيل بان سيستوليك ميرمر. طالما بانس يبقى يا اما مايترال ريجيرج يا اما ترايكاسبيد ريجيرج. شوف هيرد لاودست مع الانسبيريشن يبقى اللي على الناحيه اليمين. يبقى ده الميرمر بتاع الترايكاسبيد مين؟ ده الميرمر بتاع الترايكاسبيد ريجيرج. شوف الموضوع بقى سهل وبسيط ازاي. طيب 25 year old man present to the cardiology clinic. He remember his mother telling him he had a heart murmur in childhood but never had any operation or further investigation performed as they moved around a lot. He now feel increasingly fatigued and breathlessness, especially when he exercise. On examination audible. عندك ejection systolic murmur بيتسمع مع الانسبيريشن اكتر. يبقى ده عبارة عن ميرمر على الناحية اليمين وايجيكشن سيستوليك ميرمر على الناحية اليمين يا اما بتاع البلمونري ستينوزس يا اما بتاع الاي اس دي. الاي اس دي او البلمونري ستينوزس بما انه كونجينيتال ميرمر كان معاه في الطفولة واستمر معاه في الادلت فده عبارة عن اي اس دي. الحاجة التانية الدليل الواضح عندنا ان هو ما جابلكش في الاختيارات اصلا، ما جابلكش البلمونري ستينوزس عشان ما يلخبطكش في اللي هو الاجابة عندنا. طيب 48 year old man present to his general practitioner with mild dyspnea. He has a background of metastatic carcinoid. الكارسينويد دي مفتاح بالنسبة لنا. الكارسينويد تيومر ده مفتاح لان الكارسينويد بيضرب الرايت سايد. الكارسينويد بيضرب الرايت سايد بيعمل ترايكاسبيد ريجيرج وبيعمل بالمونري ستينوزس. تعالوا نشوف اللي هيحصل. طيب وبياخد اوكتوريوتايد. اون اكزامينيشن عندنا ايجيكشن سيستوليك ميرمر لاودست ان الانسبيريشن. طالما ايجيكشن سيستوليك ميرمر ده بان سيستوليك. ده ايجيكشن سيستوليك ميرمر وبيزيد مع الانسبيريشن. يبقى الاجابه عندنا هنختار الميترا البلمونري ايه؟ البلمونري ستينوزس. طيب تعالى لي السؤال اللي بعد كده. بنتكلم على 12 year old girl with background of Down syndrome. تمام كده. طيب الحاجه اللي بعد كده she look and feel well however upon examination she is found to have ejection systolic murmur بيتسمع اكتر مع الانسبيريشن. يبقى ده بالمونري ستينوزس على طول وانت مغمض. الحاجه الثانيه with fixed splitting of the second heart sound. fixed splitting of the second heart sound. ليه مع البالمونري ستينوزس عندك fixed splitting؟ لان البلمونري ستينوزس الدم اللي بيعدي من خلال البلمونري، نركز كده، الدم اللي بيعدي احنا عندنا ده الرايت فينتركل، الدم اللي بيعدي من خلال البلمونري ايه؟ هنا الفتحه ضيقه فالدم هيعدي ببطء فالاورطه هيقفل الاول وبعد كده بفتره البلمونري هيقفل فيكون عندنا وايدلي سبليتنج مين؟ هارت ساوند. يبقى الاجابه بتاعتنا بتاعت مين؟ بتاعت اللي هو البلمونري ستينوز. طيب
احنا عندنا هنا ما جابش ليك في الاجابه اصلا البلمونري ستينوز، يبقى ركز. احنا عندنا ايجيكشن سيستوليك ميرمر وبيتسمع اكتر مع الانسبيريشن. عندنا لو ما جابش بالمونري ستينوزس فاحنا عندنا الاي اس دي. انا ما شفتش حته فيكسد ده اهي. لو شفت كلمه فيكسد على طول ما كنتش هكمل، كنت هختار الاي اس دي. الاي اس دي بيكون فيكسد، الاي اس دي بيكون فيكسد، الاي اس دي بيكون فيكسد سبليتنج مين؟ فيكسد سبليتنج سكند هارت ساوند اس 2. فالاجابه اي اس دي عندنا. طيب 80 year old man present to accident and emergency with leg swelling. He has been more fatigued recently. His past medical history include diabetes و COPD وماشي على metformin and inhaler for many years. طيب on examination you note a barrel chest, elevated jugular venous pressure and systolic murmur. نركز كده systolic murmur. يبقى احنا عندنا ايه؟ عندنا سيستوليك ميرمر اوفر ذا فورس انتركوستال ليفت باراسترنال ريجون. المنطقه بتاعت الفورس انتركوستال ده اهي دي بتاعت التراي كاسبيد. طيب التراي كاسبيد ومعاه سيستوليك ميرمر يبقى ده تراي كاسبيد ريجيرج. فاكرين اللي هو المتر الام تي ار او المستر كان البان سيستوليك. فسيستوليك ميرمر وفورس انتر كوستال ليفت باراسترنال ده بتاع الترايكاسبيد مين؟ ده بتاع الترايكاسبيد ريجيرش على طول. طيب 57 year old man is referred to the cardiology clinic with mild dyspnea, has background medical history of hypertension, hypercholesterolemia, type 2 diabetes diagnosed with metastatic carcinoid مين؟ diagnosed with metastatic carcinoid tumor. تمام كده؟ طالما carcinoid tumor ده بيضرب الناحيه اليمين يا بيعمل بالمونري ستينوزس يا ترايكاسبيد ريجيرج، حطهم في اعتباراتك. عندك الميرمر هارش ميد ايجيكشن سيستوليك ميرمر. طالما ميد ايجيكشن سيستوليك ميرمر ولودس في الانسبيريشن ده بيتكلم على مين؟ بيتكلم على البلمونري مين؟ بيتكلم على البلمونري استينوزس.